السلام عليكم حبابنا، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ غاية رحمة ربي الحمد لله. دروك خرجنا من République Beaux-Arts وراني حاكم طريق rue de Sevilleno. Normalement راني هنايا وغادي نخرج على rue des Postes وندير دوره نجي توازن. حبابنا ربي يحفظكم ان شاء الله، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ J'espère tout le monde يكون غاية الغاية والله يحفظكم ان شاء الله. ال feu rouge راه vert، نقلعو. ليل يا ليل، ليل يا ليل، ال feu rouge راه روج. راه vert. دروك ديرو clignotant، ندخلو على rue des Postes، نخلو الشعب يفوت على ال passage. C'est ça. Alors هذاك اللي راه مقاري هنايا داير dérangement مع هذا. ال rouge راه vert. قضية كواعات من الصباح راني غير مع les papiers. Bon ماشي من الصباح، خاصك واحد راني في ساعتين برا على الدار غير مع الكواعط، غير مع الكواعط. Les papiers les papiers les papiers، c'est toujours les papiers هنايا، sinon ما تقدرش دير حاجة. دروك غادي ندير clignotant، ندورو على الجهة منا طريق كومبيطا، طريق كومبيطا كيما وهران كومبيطا كومبيطا. هنا عندنا طريق سموها rue كومبيطا. C'est ça، هادي هي. Bon هادي طريق كومبيطا بصح تخرجك في كومبيطا، ماشي نيشان طريق كومبيطا، خرجك وزام تاني، وزام la rue جات، la rue جات. هنايا غادي ندير frein à main وندخل عند امين نشوف شي عنده. Normalement mardi ما غادي ما تصيب حتى حاجة هنايا يعطوني amende. Alors profit يت بالخف 5 دقائق غير دخلت ال magasin وخرجت، خرجت على بالي بلي ال magasin تاع امين stockage صت عندها غير الكاليطه من هادي تاع الشيكولا c'est 1 اورو، ومن هادي تاني، من هادي تاني 1 euro la boîte. جبت 3 boîtes وسط عنده thon تاع tomate c'est 1 euro pour 3 pièces، ça va c'est moins cher. مرحبا بكم عند ال magasin stockage امين في كومبيطا، الله يحفظكم يا جماعة. نخرجوا في كومبيطا نجيب صوالح très intéressants، ومن تما ندخل على la rue جات وزن. على قلت لكم باللي ما نشري صوالح partout، خاطر كاين des magasins partout، لازم تعرف les prix، لازم تعرف كي تدور. ديرو clignotant تاعنا ودروك رانا نعطلاهم بالعين الطريق، خاطر ما على باليش اللي داروا nettoyage ولا كملوا ولا ما كملوش. خاطر الا ما كملوش ال nettoyage مع اليوم mardi 3 كاين ال marché، الصباح كنت فيه انا قضيت غير حاجة خفيفة، كانوا خاصني غير صوالح خفافه، mais je pense pas لا راهم حالين، خرج jusqu'à maintenant راهم يديروا في ال nettoyage. Non ما راهمش حالين، خاص les machines راهم دايرين غير بال nettoyage هنايا، خاص كي يكملوا ال marché يا غادي تسيبو ينقوا ال marché. Normalement راهم حالين، راهم حالين غاية. انا راهم مبلعين، je peux pas passer، راهم مبلعين ما نجمش نفوت منه. غادي نشوف كاش بلاصة ون dévier، نشوف كي ندير نخشش باش ن dévier باش ندخل على وزم. Alors كاينه هاد الخشه ماشي sens interdit، غادي نخش منها وصاي، نخش منها وندخل في الجهة اللي مليحة باش ندخل وزن. لازم تخشش، لازم تخشش، c'est ça. تخشش باش تقبض الخشش، باش تقبض بلاصتك. Après des fois بزاف نقاري في ال sens interdit، بصح ما نقاريش بزاف، نقاري غير حاجة هكا تاع 5 vite vite باش نقضي صوالحي وندور غاز، ما نقعدش. الا كان صوالحي يطولوا لي لازم نحوس على بلاصة نكون à l'aise باش ما يكونوش les amendes، خاطر هنايا زعما les amendes يجوكم غير par poste. هادي هي الخشه، خشيت منها دروك غادي نفوت منها. هاواي خرج هذيك الطريق تاع حجره، هي على بها كانت تبومبي. Je vais essayer نخرج في الجهة اللي منا وندخل على وزان c'est ça. خاطر كان عندي rendez-vous، كان عندي ثلاثة تاع les rendez-vous غير كواط ريقلتهم باش تبقى à l'aise مع عقلك. خاطر هذا le moment راني انايا غير مع الكواعط، غير les papiers les papiers les papiers les papiers. دروك نروحو direct. كاين واحد الكواعط كيما l'application Pôle emploi ولا la CAF ولا هذوك الصوالح نديرهم وحدي، بصح صوالح compliqués نحكم rendez-vous في ال centre social باش نريقلهم هكا باش نبقى à l'aise. C'est normal خاطش ما نعرفش obligé لازمني ندير هكذا. دروك نخش من هيها باش نفوت منها. اللي يكون عندها problème تاع كواعط وما يعرفش ولا كاش اللي زاد معلم يحكم les rendez-vous في les centres sociaux عندهم يعاونوكم في الكواعط c'est tout. دروك نعاود نخش منها ندير clignotants تاعي خاطر راه كان يوم زير ودير clignotants معلمه بلي راني فايت راني داير comme ça. ودروك رانا داخلين la rue جات، نديرو دوره منا ونفوتو على قهوة الوناس. يا حبابي يا حبابي، وهذه هي la rue جات c'est ça. Bon السيد اللي نحوس عليه je le vois pas، مانيش نشوفه هنايا. الا ما راش هنا خصني واحد السيد اللي نحوس عليه ما راش هنا، من بعد نشوفوه. اليوتيوب اليوتيوب يبغوا ال live تاع الفيسبوك. انا ال live تاع الفيسبوك قليل وين نديره de temps en temps، toujours مع اليوتيوب. كاش نهار ندير معاكم ال live direct تاع اليوتيوب. Bon ندورو نديرو clignotants منا. السيد اللي كنت نحوس عليه ما لقيتهش، دروك نروح ل Porte des Postes. فوت خويا فوت فوت يا بابا، نعاونك. دروك نفوتو على Porte des Postes. Porte des Postes خدمت فيها ثاني خدمة، خدمت boucher. بام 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 بام. نخشو منهم جيت هادي الخشة تاع جات ونفوتو direct، نطلعو direct ونخرجو في Porte des Postes. اليوم راه السميشه وراه الحمان تبارك الله، البحر moment تاع بحر غادي نبحرو. دوك نشوفو الدنيا وين نروحو نبحرو هادي الخطرة. البحر خاطش اللي روحنا لها خطره ما نولولاش، toujours نبغو الجديد، نبغو نشوفو الجديد باش نديرو نبارطاجيو مع خوتنا الجديد، كلشي جديد. Même temps يبقاو لنا souvenirs، غدوه كي نرحلو نخرجو من الليل يبقاو لنا souvenirs تاع ليلة، يبقاو لنا حبابنا ونشوفوهم ويشوفونا. كما قال لك بنادم كاع لا مات الله يرحمه ويوسع عليه، les souvenirs يبقاو في اليوتيوب. دروك رانا في Porte des Postes، Porte des Postes، Porte des Postes، بلاصة تاع عرب هنايا كاع. Les restaurants droite à gauche كاع عرب، الله يبارك فيهم، les Marocains، les Tunisiens، les Algériens، مصر، الروافه، y a tout، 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 y a tout. الله يعاونكم. راهم يخدموا في la façade تاع ال boucher، بدلوا لها style. دروك رانا في ال rond-point تاع Bordeaux Poste، هنايا تصيب plein معمر كيما تاع الباهيه 31 وهران. شوروا للدار مي عرقت حاشاكم، نخبطها بالدوش نقلع داك الصهد اللي فات عليا. ودروك رانا في ال Boulevard de Metz، Boulevard de Metz تشيكاغو، معروف ال Boulevard de Metz. طابي في الانترنت جوجل Boulevard de Metz يخرج لك ال Boulevard de Metz. حنا ساكنين غير موراه. رانا غير مع الكواعط نسقدو في les papiers باش كي نروح نخرج، عشان نديسيدي نكمل الكواعطي نكمل صوالحي باش كي نروح منا نروح انايا à l'aise. واحد يدبر على راسه. سكنة un appartement à côté de Genève. برام برام بام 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 برام برام بام بام بام. Bien sûr toujours نبارطاجي معاكم. غادي نروح لجنيف، bon ما غاديش نروح لجنيف، غادي نروح لجنيف من غادي نروح l'entourage ما بين فرنسا وجنيف، وتما نشيرشي نطلق ال raison. غادي نروح وحدي ندبر appartement، نخلي المدام والبنات à l'aise في الدار هنايا، وانا نروح نديميردي. لازم لي obligé ندبر un appartement. Après des changements l'adresse, Pôle emploi, changement l'adresse, la CAF, demande l'APL تما c'est tout à l'aise. Et والخدمة تجي وحدها à partir de septembre parce que ça commence les vacances. وقت les vacances دروك ماشي وقت الخدمة. كيما قال لك حتى ناكلو ال chômage تاعنا ونشبعوه، وكي يكمل عاد نخدمو. ولا دبرنا خدمة في هاك وهاك، راكم عارفين مش خاص نقولها لكم direct. حبابنا خليكم على خير وربي يحفظكم ان شاء الله. بارطاجيت معكم هذا الفيديو مع حبابي. ال climat راهي كيما البلاد tous les jours، بالك la semaine prochaine فيها الشتا. برم برم بم بم برم برم بم بم. هنا l'école تاع دنيا وين تقرا العام الجاي ال collège، من العام الجاي je pense pas غادي تقرا هنايا في ليل ال collège. دروك وصلت للدار جماعة، خليكم على خير وربي يحفظكم ان شاء الله، وما تنساوش ال j'aime و partager، كثروا لي بال j'aime هذاك ما نبغي. ربي يحفظكم والسلام عليكم ونخليكم على خير.